السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير. اليوم جبت لكم طريقة عمل sirop طبيعي لعلاج الانفلونزا، السعال الديكي، السعال الجاف، يعتبر يعني كمضاد حيوي طبيعي. يعني في القديم كانوا امهاتنا وجداتنا يخدموه في الدار وحدهم، يعني بدون الذهاب للطبيب كانوا يخدموا هذا ال sirop الطبيعي، يعتبر كمضاد حيوي، يعني راح يقتل جميع الفيروسات الموجودة في الصدر، يطرد البلغم، يعني مفيد جدا، وينفع ايضا لعلاج التهاب اللوزتين. يعني اللي عندهم الحلاقم ولا القراجم، يديروا هذا ال sirop راح يقتل كامل الميكروبات المتواجدة. ينفع ايضا كمضاد حيوي اللي عندهم تقرحات فم، يعني اللي عندهم les aphtes. نحتاج مكونين اثنين. المكون الاول اللي هو عسل النحل الطبيعي، العسل الحر. العسل مفيد جدا في التهابات الفم ويعتبر كمنقي طبيعي، يعني كي تشربيه راح ينقي لك صدرك من البلغم. وايضا راح نحتاجو حبه تاع البصل الاحمر. البصل الاحمر يعتبر مفيد جدا وراح يحارب جميع البكتيريا والفيروسات، خاصة فيروس الانفلونزا. يعني كما على بالكم كي يمرض واحد في المنزل ب la grippe ولا بالانفلونزا يعدي كامل افراد العائلة. اذا ما عليكم غير بهذا ال sirop الطبيعي. اول حاجة راح نقي هذه الحبة تاع البصل ونطحنها، يعني تطحنوها في المطحنه اليدوية ولا في الكهربائية كما حبيتوا، لاني راح نحتاج الماء تاعها. اذا هنا نصفيها بعد ما طحنتها، راح نصفيها في مصفاة حتى نتحصل على الماء تاعها. نصفيها بهذا الشكل. اذا هذا الماء تاع البصل يعتبر مفيد جدا في علاج عدة امراض، ويستخدم ايضا في وصفات التجميل، يستخدم في تطويل الشعر. يعني في القادمة راح ندير لكم عدة وصفات بهذا الماء تاع البصل. اليوم راح نحتاجوه في كما قلت لكم في وصفة sirop لعلاج التهابات الحلق وعلاج الانفلونزا. اذا هنا راح نحتاج فنجان عسل حر وفنجان ماء البصل، من الاحسن البصل الاحمر. وهنا نخلط المكونات، نحط العسل الحر هو الاول ونزيد عليه ماء البصل ونخلطهم. يعني وصفة بسيطة ولكن فوائدها كبيرة جدا، راح تقضي لك تماما على اي التهابات موجودة في الجسم تاعك، يعني مش غير في الصدر. و même إلا عندك البلغم، يعني عندك نخامي في صدرك، راح يذوبها كامل وراح تخرج لك دفعة واحدة، يعني راح تلاحظي فرق كبير وراح ترتاحي، خاصة اللي عندهم صدرهم مغلوق، عندهم ضيق في التنفس. ننصحكم يعني بهذا ال sirop طبيعي. وهذا هو ال sirop تاعنا، تشربوه طول مدة الانفلونزا، 7 أيام من الأحسن. يعني تحتفظوا به في الثلاجة في قرعة، وكل يوم تشربوا مغرف صغيرة صباح ومغرف صغيرة قبل النوم، مرتين في اليوم. وكما قلت لكم النتيجة في 3 أيام. أيضا تشربوا راح يفيدها اللي عندها les aphtes، أيضا راح يفيدها بزاف في علاج تقرحات الفم. يعني يعتبر antibiotique ولا يعتبر مضاد طبيعي. يعني امهاتنا وجداتنا كانوا يديروه بكري، يعني بدون الذهاب للطبيب، بدون شراء الادوية، كانوا يخدموه وحدهم في المنزل. هذه هي وصفتنا، نتمنى تكون عجبتكم. نتلاقاو في وصفات اخرى والى اللقاء.